رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا. यहाँ देखें मरक़दीना, यहाँ पे छोटा सा सीन लिखा हुआ है ना, इस पे सख्ता करेंगे। कैसे कि स्टॉप करेंगे, बगैर सांस तोड़े फिर आगे पढ़ेंगे। फिर से पढ़ें। قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا من مرقدنا هذا. من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون في ظلال फिर से हम وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون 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 اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم اليوم نختم على أفواههم
ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط. फिर से पढ़ें. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط. ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط. فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. ومن نعمره ننكسه في الخلق ومن نعمره ننكسه في الخلق. फिर से पढ़ें. ومن نعمره ننكسه في الخلق. أفلا يعقلون. أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له وما علمناه الشعر وما ينبغي له. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما. مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم
واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون फिर से पढ़ें ला यस्ततीऊना لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.